السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا الخميس، حبينا نديروا معكم جولة في الورشة و même temps حبينا نجاوبوا الناس اللي راهم يسقسيو فينا على ال révision تاع الاكسنت، est-ce que تصلح ولا ما تصلحش. اليوم رانا الخميس كيما على بالكم خوتنا، نخلصوا نص نهار نريقلوا خوتنا اللي راهم عندنا باش ان شاء الله السبت نبداو نهار جديد. نسقسيو خونا اليوم زارتنا اكسنت ريفيزينا، شحال عندها امين خويا؟ عندها 100 كيلومتر. عندها 100000 مور ال rodage، دوكا ماشية 100000 مور ال révision. ما شاء الله، خيرات ربي، ربي يبارك له ان شاء الله وربي يخليها له parce que تخدم. هذه هي الخبزة تاعك انت. هذه هي خدمتي. ندعيو لك ان شاء الله معنا. حنا حبينا نجاوبوا الناس اللي راهي تسقسي فينا على جال les accents، est-ce que تصلح ال révision ولا ما تصلحش. حنا ما نقدروش نقولوا تصلح وما شفناش السيارة. حنا من قبل الحمد لله يا ربي ريفيزينا وشفنا باش خدمنا. ما تنقاس ما كاش. الحمد لله. قول لي برك واش ماك الزيت راك دير لها؟ ندير لها توتال. توتال من نهار خرجت كيما قلنا لك حنا، صح. باش حنا نزيدوا نوضحوا لخوتنا، حنا درنا déjà معكم فيديو من قبل. على كل حال السيارة هذه بالذات انا حبيت نقول لكم بلي السيارة هذه قايم بها مولاها. كيفاش قايم بها مولاها؟ السيارة هذه ماشي يمشي برك direct مور ال révision، هذا قايم بالسيارة تاعو، ال vidange في وقته. واش الحاجة اللي حبينا نزيدو حتى اليوم على واش جبتها لنا؟ nettoyage تاع catalyseur و l'EGR و l'admission. صحيت، هذه راهي كل 50000 باش تعيش لك السيارة. على كل حال انا واحد من الناس ال réviser moteur كي مشيني 150000 خير ربي، surtout السيارات اللي راهم جدد دوكا راهم مشاكل بزاف. وانما حبيت نقول لك باللي CRDi صحيح، CRDi يقدر يمشيك حتى ل 500000 ما توشي له حتى volant. عندنا ماتريكس، كانت عندنا ماتريكس مشيت 480000 jamais توشينا لها حتى حاجة، parce que ال moteur هذا 1.6 CRDi صادق ما شاء الله. كيما هذه السيارة راهو مولاها ماشي بها 100000 مور ال rodage من نهار ريفيزيناها، ما عندك لا تفوار لا تطراش. نوض نشوفوا طرا مع خوك ما كانش هذيك انسى تنقاص تاع الزيت. حنا حبينا نجاوبوا خوتنا اللي راهم يسقسيو فينا دائما، parce que عندنا بزاف من les accents هذو، رانا عندنا تقدر تقول تقريبا 3 سنين وحنا ريفيزيو غير في الاكسنت هذه. صح، بسم الله نشوفوا la jauge تاعها، هاي ليك، هاي la jauge، لا تفوار لا تطراش وما فيهاش تنقاص تاع الزيت، الحمد لله يا رب. قطرة ما تنقص. وانما حبينا حنا نوصلوا message للناس صحاب les accents هذو فيهم problème ريغليوه الحمد لله يا ربي، وانما لازم تبع l'entretien تاعك. تبع l'entretien كل حاجة في وقتها. صحيت، هذا راه كل 50000 راه جا déjà در deux fois، درنا nettoyage الاول وهذا ال deuxième راهي ماشي 100000. كي تقوم بالسيارة هذه ما تخليك سيارة 1.6 CRDi سيارة ما شاء الله. حنا حبينا نجاوبوا خوتنا و même temps نزيدوا ننفعوا خوتنا. l'entretien باين déjà كيما نقولوا حنا، غير كيما نوصيو على ال filtre gasoil لازمك d'origine، filtre gasoil لازمك d'origine. تقدر تسمح لي امين نسقسيك السؤال اللي كنت تقول لي فيه الصباح، وين خلاتك السيارة؟ في توكوك على 2:30 تاع الصباح. على 2:30 تاع الصباح على جال واش؟ على جال filtre gasoil. ركبت صح، انت درت filtre gasoil ماشي d'origine. ماشي d'origine. خلاك في الطريق. خلاني. هذه هي اللي حب صح يطيحك en panne، ماشي غير انت الاول ولا ال deuxième. كاين اللي حطينا filtre gasoil تلقى فيه les grains، هو اصلا فيه les grains جديد صح فيه les grains تما يهلك. انا ما تريبونديش كاع. ما تنوض السيارة parce que لا انت حاجة اصلية وحاجه مش d'origine نحكيو عليها. ما يكذبوش. بارك الله فيك. هذا واش حبينا نوقعوا خوتنا، ماشي انت تخدم حاجة ب 2000 فرنك وحبيت تديك توكر، لا انت ماشي تعمدت، انت الله غالب طريقك. ما لقيتش، انا كان لازم نديرها، كانت عندي طريق مع العشية جاتني هكذاك، انا نسكن بعيد على بالي. على بالي بها صح. درت vidange تما، كان عندي الفيتر عندي واقيلا 30000 ما عاودتوش. صحيح. قلت له لقيت filtre gasoil، قال لي طايوان، قلت له ركب. parce que لاه عندك طريق، قلت انا ندير l'entretien ونوض. 5 تاع العشية ركبتو، على 2 تاع الصباح تحت en panne. والحمد لله دوكا واش درنا ال filtre gasoil d'origine. الحمد لله يا ربي. خونا امين راهو على كل حال هذه ريفيزيناها في الدويره. في الدويره. راهي الله يبارك عندها عام. عندها عام. خونا امين جانا الحمد لله يا ربي. احنا نقولوا ان شاء الله ربي يصلح لك. الحمد لله وربي يحفظك ان شاء الله. suspension عندي شوية قلبه في suspension ما حبيتش نديها، قلت نجي لعندكم يا ماشي مشكل. مرحبا بك، راك هنا. هذا حبينا نوصل ال message لخوتنا باه ما يروحوش contre-pied و même temps ينيطوايو l'admission تاعك و l'EGR وال catalyseur لازم. المرة اللي فاتت كاش لقيناها كل ماطيه كل ماطه كل 50000 لازم كل 50000. هذا هو ال message حبينا نوصلو لخوتنا. طفيها شوف خويا امين، هذا هو ال message حبينا نوصلو لخوتنا باش يفهموا فيما يخص الاكسنت 1.6 CRDi كي تريفيزا باذن الله عندنا ما عندنا حتى مشكل الحمد لله يا ربي. وهذا كيف كيف هذه ذاك ان شاء الله تروح تريفيزيون. عندنا les Sportage هذوك عطيناكم معاهم معلومة. حبينا نخليو الفيديو هذا تاع اليوم غير الاكسنت باش خوتنا تلحقهم المعلومة ويعرفوا واش يديروا في الاكسنت وتبع لها l'entretien تاعها ما تخليكش السيارة. نزيد ندير لكم ان شاء الله فيديو على الكونه هذه ننفع خوتنا. كاين ناس بزاف فاين باصيه في ال dératage تاعها، نعطيكم l'astuce تاعها ماشي حاجة. بارك الله فيكم والسلام عليكم.